لك، بس شفتني بينك على هالكرسي تجي بترفع لي اجري. لعمة ما بتفهم انت؟ وين بيت هذا صاير هذا المعيشة؟ ضعت بين داخلي هسه خبره. لك لسه صيفين قوم ارفع لي اجريها، اقسم بالله انا بعصب منك. يلا ايش عم تستنى؟ واه لا لا خليهم ستات، ايه خليهم هيك. إيه، تليفون عم دق. الو مين معي؟ لك كاني ما عرفتني، لك ما انشح. ايه هلا عرفتك، اهلين ابو الليل. لك الو. تذكروا فيني؟ ايه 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 انا معك ابو الليل، انا معك. قوم لك مفعوص، قوم تاخذني بسرعة، ضعت وين بيتك صار. انا هون جنب بياع الغاز. يلا بدي تعال، جيت اشوف هالوجه العكر. الله يعكر ايامك ان شاء الله. ايش عم بتقول؟ ما سمعت. قصدي انا عم بقول انه الله يحلي ايامك ان شاء الله. ايه ايوه يلا يلا جاي لعندك. يلا ماشي لا تتاخر، انا قدام بياع الغاز عم بستناك. جيتك جيتك. يخرب بيتك على هالسرعه. بدي تفضل امشي على البيت. امشي يلا. يلا. لك نسيت بأنا دخلة كان بيتك. والله شرفتنا يا ابو الليل، تفضل تفضل. الله يزيد فضلك. لك اشرب شاي وبرد على قلبك. لك من يوم يومك جربان وكحتوت، لك صار لي زمان ما جيت لعندك. عم تضيفني شاي بهالشوب، لك شو قدك مأنشح؟ والله ما حدا مأنشح غيرك. ايش قلت؟ لا والله ما قلت شي، والله ما قلت شي، بس قلت لحالي ايش بدك تتزهرب؟ لك لا لا قصدي عم بقول لحالي ايش بدك تاكل؟ هلا بما انك انت جربوع وايدك ماسكه، قوم روح جيب لنا 3 4 كريات حلاوة الجبن وكاوين 3 بوظة نحلي درسنا فيهم لوقت ما نشوف شو نتعشى. قوم يلا. شو؟ بدك تتعشى كمان؟ ما فهمت ايش عم تقول؟ لك إيه لا لا فهمتني غلط، قصدي بدك شيء هيك غير الحلاوة الجبن والبوظة؟ شوف الصغير اذا بده شيء. بدك شي انت شي عمو؟ عندي بلي بقلاوة. بقلاوة؟ ايه. وحساب حسابه ب10 كيليات بقلاوة، يلا قوم. كيليات بقلاوة؟ الله لا يعطيك العافية، هلا صرت تزهرن بقلاوة؟ لا تتأخر ها، لا تنسى وصيتك عليه هلا وقت ما اخذ لي رقدة. يوم يومك جربوع. ان شاء الله شبعت؟ الحمد لله. منيح. الله نعمة. ما شاء الله عليك اكلت 5 كيلات بوظة، يعني هلا بطنك لازم تنفجر من الاكل. هلا فكرنا ايش بدنا نتعشى. هلا بكير على عشاء، ارتاح شوي ارتاح. الله. بس شفتني بينك على هالكرسي تنسى ترفع لي اجري. مو هلا مو ما هلا. شو عم تساوي؟ ما في شي ما في شي، انا خلص. ايش بدك بابا حبيبي؟ ايش عم تعال شوف، تعال شوف ايش عم تساوي انت؟ عمو هيك بابا بده. لك لا تصدقوا لا تصدقوا والله لا. لا ابو الليل لا تصدقوا، هذا ولد صغير، طول بالك يا ابو الليل. والله ما في حدا كذاب غيرك. طلع ولد صغير بسيطة. شيل.